وبين الطوزان بحثوا كبر بيك الله ينبغي خير الحمد لله اش كتعاود انت يوم ما نتا احنا الحمد لله الله خير بخير الحمد لله الحمد لله والشكر كبير اسي مرياح لي بقاو واش من شافك والله الا الحمد لله الوقت هذا بدينا الوجوه الزينه الله يكرمك الله يكرمك كاين الوالد والده خوت شي مزيان ايوا ورق لي اخويا على هذا اللي جا يا صاحبي شكون هو شكون هو السيد اللي جا اش هو جا شي صاحبك ولا شي وما كنحملوش اصاحبي ويلي وما كن اليوم خايب بزاف واحد الميكروب اصاحبي ويلي ما كيدير لا خير لا والو راه ما عنديش مال بخويا ويلي منافق كلية ما نريحش مع اخويا نمشي بحالاتي واقيلا لا السلام عليكم صاحبي خاصك تعرف انا كيشكرك الوالد كلشي بخير كيدير مع الخدمه كنشكرو كيدير مع الخدمه كلشي هو هذاك الله خير حتى الله راضي الصحبه راضي الصحبه وراه عزيز عليا مقطر لي من عيني يا صاحبي قطر لي الوقت ديال العيد ولا كان انت لا عزيز والوالد ديال العسل كنقول لهذاك السيد ما كرهش نشوفو الليل ونهار الله يرحم خويا مع الخدمه وكل شي حاجه عاطين الصباح هو كيشكر فيك كل شيء وانت كتشكر قبيله من الجماعه انا كنشكر فيها صح ما شاء الله يا الرجال صح انا نخليك نكون صاحب واحد الكافي ان شاء الله وشي حاجه يلاه تهلا ليا تهلا خو الله تهلا في الله يحفظك الله يسهل عليك يا لا باش كيدير هذا هو محشر اصاحبي هذا هو هذا ما كنتي كتهضر فيه وكتسب راه كنساوي معاه تيمشي راك عارف وما كنحملوش الرحم ديالي اخويا اش نقول لك كيف بان لي انا راجل مزيان وما نعرف اخويا واش انت اش معايا راجل مزيان والله هذا واي وهذا صباط تحطو وجيت كاع البلغار براسو وليا فايت سلف شي واقيلا سلفتو راه كنمط لي في 20 مليون هذا اصاحبي واش نقول لك اخويا هو انا وليد انا ما خصكش تهضر فيه الصراحه ما خصكش ايوا بلا نص واش كدير اصاحبي لا والله العظيم خصك تهضر فيه وخصك تنساي اسمها قال باش تشد راسك دابا انا خصني خاف منك عاوتاني دابا قال خصني راه خير دابا خصك تساوي ما انت راك عارف انا كيفاش دير والدري بلي دربوي الصراحه ما فيش بلي انت اللي بنتي واخا انا غادي نوض نحيد اخويا خفت منك اخويا لا لا والو لا ما عندك ما بلا ما كيهضر ما بنادم كيوريو جو جو واحد اخر خايب لا اخي اسمح لي اخي اسامه الله يحفظك اسمح لي والله مره اخرى ان شاء الله واش غدير هذه حال المنافق دابا حنا خسرنا بعد